سلام بنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نحضروا فطيره كتجي زوينه بزاف. نبداو على بركه الله. عندنا جوج زلايف ديال الطحين. انا عبرت بزلافه ديالي كبيره، نتوما تقدروا تعبروا باي زلافه عندكم في البيت ديالكم. كنضيفوا عليهم جوج معالق صغار ديال الخميره الفوريه، وكنضيفوا عليهم جوج معالق كبار ديال الياغورت بالسوس، يعني خالي من السكر. كنضيفوا جوج معالق صغار ديال السنيده، والسنيده كتبقى على حسب الذوق ديالكم. كنضيفوا قبصه ديال الملحه، وكنبداو نخلطوا في الخميره ديالنا. هي الاولى كنبداو بها، كنبداو نخلطوا باش ما كتكورش لينا وكتخدم لينا العجينه ديالنا مزيان. كنبقاو نضيفوا الماء دافي وكنخلطوا حتى كتجمع لنا العجينه ديالنا. كنحاولوا ما ندلكوهاش، غير نجمعوا العجينه ديالنا باش كتجينا مزيانه في الخدمه ديالها. نبقاو مستمرين بحال هكا وحنا كنجمعوا فيها. كنضيفوا جوج معالق كبار ديال الزيت النباتيه، من بعد ما كتبقى تلصقنا شويه في يدينا كنغطيوها وكنخليوها حتى كتخمر. عندنا جوج بصلات مقطعين، وعندنا فلفله مقطعه حمراء وفلفله خضراء، وكنوضعوا الزيت في مقلاة باش كنشحروهم. عندنا انا درت هنايا الهبره ديال الفرخ مقطعه، قطعتها على شكل قضبان، وهي كنزيدها باش كنشحرها مع الخلطه ديالنا. كنشحروا الفلفله والبصله ديالنا. كنبداو نضيفوا عليها خرقوم معرق، كنضيفوا معلقه ديال الابزار، كنضيفوا معلقه ديال السكينجبير، كنضيفوا قزبر ومعدنوس تقريبا واحد جوج معالق كبار، وكنزيدوا عليهم الهبره ديال الحوت ديالنا، وكنحاولوا نشحروا الكل في المقلاة. كنزيد عليهم صوص صوجا، واحد جوج معالق كبار تقريبا ديال صوص صوجا. انا خديت هنايا الشعريه الصينيه، يعني خويت عليها الماء وقطعتها. انا وجدتها من قبل باش كنزيدها على الخليط ديالنا، وخديت شامبينيون الكحل حتى هو قطعته وزدته على الخليط ديالنا، حتى هو قطعته وزدته في الخليط ديالنا. كنزيدوا الشعريه الصينيه، كنخلطوا حتى يندمج لينا الخليط ديالنا كامل مع بعضياته. من بعد ما خمرت لينا العجينه ديالنا، كنحاولوا نحيدوا هذاك السلوفان اللي كنا مغطين به، وكنبداو باش نخويوها من البرد، وكنقطعوها على قطعتين
كنحطوا القطعه الاولى باش كنبداو نديروها على شكل سيرك، يعني دائره، وكنبداو نقرصوا. انا وجدت القطعه الاولى والثانيه، والقطعه الثانيه حطيتها على جنب، ودابا غنبداو نخدموا هاد القطعه الاولى. كنبداو نسرحوها على هاد الطريقه هذه. كيف ما كتلاحظوا معنا العجينه ديالنا كتجي رطبه وكتجي زوينه بزاف، كتجي خفيفه. انا درت هاد المول هذا كنحط فيه العجينه ديالنا. ديجا دهنتو ورشيتو بالزبده، دهنتو بالزبده ورشيتو بالطحين. كنبداو نقادو العجينه ديالنا في المول، وفي نفس الوقت باش كنحاولوا نقطعوا هذاك الجوانب ديال المول باش ما كيبقاش عندنا هذاك الزائد ديال العجين، وكنتكوها بفورشيط باش كتجينا ما كتنفخش لينا. كنحاولوا نسرحوا هذاك الخليط ديالنا فوق العجين على هاد الطريقه هذه. كنحاولوا نقادو باش ما كتجيناش بلاصه طالعه وبلاصه نازله. كنحاولوا نقادو كامل السطح ديال الحشوه ديالنا. انا هنا درت فرماج مربع. تقدروا ديروا فرماج حمر، اي فرماج عندكم توفر عندكم في البيت ديالكم تقدروا ديروه. انا درت فرماج مربع حتى هو كيجي زوين. وبالنسبه للحشوه كتبقى اختياريه، تقدروا ديروا فيها اي حاجه، تقدروا ديروا فيها الطون، تقدروا ديروا فيها لاداند، اي حاجه عندكم توفر عندكم في البيت ديالكم. من بعد كنجيبوا القطعه الثانيه ديالنا وكنسرحوها على نفس الشكل اللي سرحنا فيه الاولى، كنسرحوا الثانيه. كنبقاو نخدموها على هاد الطريقه هذه. هاد العجين كتجي زوينه بزاف، يعني ما كتقطعش وكتبقاي تخدمي بها كيف ما بغيتي. من بعد كنجيبوا المول ديالنا وكنغطيو به السطح ديالو بهذيك العجين الثانيه. كنحاولوا نخرجوا هذاك الهواء اللي لداخل، وكنجيبوا سكين وكنبقاو نقطعوا الجوانب. من بعد كنبداو نحاولوا هذيك العجينه التحتانيه مع الفوقانيه، كنحاولوا نلصقوهم غير بهذيك السكين. كنضغطوا عليهم واحد شويه الجوانب كيتلصق لينا. العجين اللي بقات لينا انا سرحتها وغادي نقطعها طويله باش نشكل بها الفطيره ديالي. كنبقاو نقطعوا على هذا الشكل هذا حتى كنكملوا العجين اللي عندنا. انا شكلت على هذا الشكل هذا، نتوما تقدروا ديروا اي شكل. انا عندي هنايا بيضه، صفرت البيضه، زدت عليه شويه ديال الحليب هو باش غادي ندهن
الوجه ديال الفطيره ديالي. وبالنسبه للعجين كناخذ واحد القطيب ديال العود وكنبقى نتكي به هذاك الوجه باش ما كتجيناش باش العجينه ديالنا كتنفس وما كتنفخش لينا من بعد ما كطيب. انا درت زنجلان، تقدروا ديروا اي حاجه عندكم في البيت ديالكم متوفره. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رطبه وزوينه وكيجي المذاق غزال. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. كيف ما كتلاحظوا معايا كتجي العجينه زوينه ومفشفشه، يعني رطبه بزاف. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، تنال الذوق ديالكم. كتجي على هذا الشكل هذا. الى عجبتكم دعموا القناه ديالي، وشكرا لكم، بالصحه والراحه.